بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم افتتح الدورة الرابعة لمشروع الصدر التعليمي الذي أشرف عليه السيد القائد مقتدى الصدر وأشاد به للنهوض بالمنهج التعليمي للطلبة، ومن خلالها نلتقي اليوم مع الأساتذة المسؤولين على قاطع الشمال رصافة. أنا أحد أعضاء مجلس بغداد، مجلس محافظة بغداد، الأستاذ رعد حاتم شخير. أستاذنا، ماذا قدم مشروع وما أهميته في هذا المجال التعليمي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بفضل من الله سبحانه وتعالى وبهمة كوادرنا التربوية في قاطع شمال الرصافة والأساتذة، افتتح اليوم مشروع الصدر التعليمي في منطقة شمال الرصافة، وبحضور قائم مقام الأعظمية والأخوة في المكتب السياسي لكتلة الأحرار الرصافة، وكذلك مسؤول الصدر التعليمي شمال الرصافة، وعدد كبير من الأخوة التدريسيين المتطوعين في هذا المشروع خدمة للصالح العام. أهمية هذا المشروع يأتي في كونه تطوعي من قبل الأساتذة في القاطع للنهوض بالواقع التربوي والنهوض بالمستوى التعليمي لطلبتنا الأعزاء في قاطعنا، تقربا إلى الله سبحانه وتعالى وإيمانا من الكوادر التربوية والأخوة المسؤولي القاطع في إبراز الوجه التربوي الناصع لقاطع شمال الرصافة من خلال تقوية طلبتنا الأعزاء وإبعادهم عن الدروس الخصوصية التي تستهلك القدرة المالية لعوائلهم وتكون عبء على عوائلهم وذويهم. نعم. ما مستوى طموح المشروع وأين وصل؟ نعم، حقيقة المشروع هذه الانطلاقة الرابعة له خلال 4 سنوات، حقق نجاحات كبيرة، لذلك استمر هذا المشروع، ونأمل إن شاء الله هذه السنة والسنوات القادمة أن يكون إنضاج أكثر لآلية تنفيذ المشروع إن شاء الله، وتحقيق أهداف بمستويات أعلى من السنوات السابقة. الأقبال ماذا الأقبال؟ هل مستوى عالي وصل؟ نعم، احنا كما تعرف حضرتك اليوم هو اليوم الأول، ما شاء الله يعني عدد لا بأس به من الطلبة. كل ما تمر فترة من الزمن تسمع الطلبة الآخرين يسمعون من خلال أصدقائهم في المدارس، يكون العدد أكثر. تعودنا أن نرى الوضع هكذا، أنه عدد مقبول في أول يوم، يتصاعد هذا العدد تدريجيا في الأيام القادمة. التوفيق إن شاء الله أستاذ، إن شاء الله، وإن شاء الله في خدمة محمد وخدمة الطبقة التعبانة المتوسطة. نريدكم أنكم مشروع دائمي خيري حق محمد ومحمد. شرف لك. الله يحفظك.